السلام عليكم، المجد والخلود لشهدائنا الابرار، ومرحبا بالناس اللي راهم يشاهدوا فينا داخل الوطن وخارج الوطن. الناس اللي راهم معنا نقول لكم مرحبا بكم في قناة شوبير ديزاد. اليوم الحصة تاعنا وين غادي نتكلموا على نادي بريست الفرنسي، وين يقترب من حسم صفقة توغاي، مدافع الواعد، مدافع الشاب الجزائري، وين نقولوا باللي قادم بقوة في المنتخب الوطني ان شاء الله بربي. وين نقولوا باللي يلعب في النادي التونسي، وحمل المنتخب، وين حمل قميص المنتخب الوطني يعني في كاس العرب، وزاد يعني وين ما شفناهش في كاس افريقيا. يعني وين نعرفوا حنا المدرب تاعنا وين 35 مباراة هي اللي كانت مخلياته باللي ما كاش اللي يلعب à part اللي جابوه كاس افريقيا. لو كان عطى فرصة لهذا طوغاي، عطى فرصة لشتي، عطى فرصة لعموره يعني في كاس افريقيا، كنا ما غاديش نخرجوا ديك الخرجه، خرجه البعير. ما كناش غادي نخرجوا خرجه البعير، خرجنا خرجه البعير حقيقة. لو كان عطى فرصة يعني في ال match de barrage، ما كناش نخرجوا بديك الخرجه، ما كناش نعرفوا، ما كناش غادي نعرفوا قاسامه، ونزيدوا نعرفوا مشاكره، ونزيدوا نعرفوا دحمان كوافير. ما كناش غادي نعرفوا هاد الناس، كنا غادي نعرفوا قطر. انا نقولها ونعاودها، نقولها ونعاودها، احسن مدربين واحسن رؤساء، احسن رؤساء اتحاديات 32 منتخب اللي غادي يلعب في قطر، هذوك هما احسن مدربين. حنا كي كان عندنا احسن رئيس اتحادية وكان عندنا احسن مدرب، روحنا deuxième tour وين؟ في بلاد البولا في البرازيل. احسن مشاركة واحسن دوره، يعني اقوى دوره، اقوى دوره روحنا deuxième tour، اقوى دوره روحنا deuxième tour. طحنا مع la Belgique، مع كوريا، ومع كوريا اللي éliminات l'Allemagne 2018، ومع الروس. الروس كان مclassé premier في l'Europe، ما خسرش مباراة، élimina معانا. واقوى دوره طحنا، خسرنا امام المانيا يعني بيروتوشات صغار برك، بيروتوشات صغار برك، هذا مكان ما كنا غادي نفوتو. روحنا 190 دقيقة كملنا معاها 0-0 ومنعناهم. حنا كنا أخطر عليهم. وين نيار قال لهم أول مرة وليت نشوف في الوقت وين تكمل ال partie، mais كنا 0-0، ولا يقول لهم وليت نقارع 90 دقيقة وانت تكمل. قال لهم 5 دقائق التالية تاع اللي زادها l'arbitre، يعني وين لعبنا زدنا 5 دقائق بعد 90 دقيقة، قال لهم وليت نقارع عليها وين تكمل هذيك 5 دقائق باش يروحوا يريحوا شوية ويدخلوا prolongation. حنا مع السيراليون ما ربحناش، مع غينيا استوائيه هرستكم. مباراة مصيرية امام الكوتيفوار، ريح راك مفاتيح، بلعت شو الباب موراك وروح، روح لداركم وما تباتوش، هيا قلعوا. العجوزة تاع الكاميرون ربحاتك، العجوزة تاع الكاميرون قالك حنا نروحو، نتوما ما خدمتوش، حنا اللي خدمنا حنا نروحو. ما روحناش، اللي الناس بيديروها انجاز، الناس حصلوها في قاسامه. لا وين بات نعاودو نولو نتكلمو، مازال غايضتني انا. شو راحت coupe du monde، ما شاركش coupe du monde، روحو دزو معاهم كاع كيما راكم، روحو كاع دزو معاهم، ما على بالي تا بواحد. راحت coupe du monde دزو كاع معاهم، ما على بالي تا بواحد فيكم. ما كاش coupe du monde، هي dégage، هي فولكو كاع. علاه نقول لكم 70% كلشي يتغير. اقصاء سي محمد، اقصاء سي محمد، ما روحناش coupe du monde. كاش انا هذه تاع بنزيد نقعد كيما سليماني قال بنزيد نقعد 2023، لا زيد 2025 2026، وين راه مشكل؟ ما كاش كاع مشكل، ولا مشكل. قعد بن عمري، قعدوا، لا قعدوا بونجاح، قعدوا، لا قعدوا. نتوما اللي صنعتونا، نتوما هما 58. نتوما هما الخليفة تاع 58، نتوما هما اللي علمتونا البولا، دخلتونا الوطنيه، ما كناش نعرفوا كاع الوطنيه، دخلتونا يعني حاجة جديده، وهي عندما ننهزم نبكي ولا نتكلم على خطط تكتيكيه. يجب ان تبكي، ابكي وبالك واحد يهضر على الخطط التكتيكيه. خرجتونا ناس اللي ما يهضروش على الخطط التكتيكيه، خرجتونا ناس يعني يقارعوا الشعبويه. مشاكره السنه صبنا مشاكره 2023، يخرج لك، المهم يخرج لك واحد، يخرج لك boucher ولا يخرج لك صياد تاع سردينه ولا يخرج لك يقول لك سوف مجلس الأمة لقد اجتمع في أمريكا وسوف يعطونا كأس إفريقيا normal. والناس يقول لك إن شاء الله، وهالرجال وهالناس اللي تخدم وهالناس اللي رابده الراية وهالناس اللي رابده من وهالناس اللي كلش. نعاودو نولو نتكلمو على توغاي، وين هذا اللاعب النجم الشاب القادم بقوة، القادم بقوة، وين بات نادي بريست الفرنسي قريب من حسم صفقة المدافع الشاب الجزائري خلال فترة انتقالات الصيفية الحالية. وأكد الصحافي في جريدة لو باريزيان الفرنسية أن المدافع الجزائري توغاي سيلتحق يعني بفريق بريست بعد نهاية عقده مع ناديه التونسي. وأشار في تدوينه نشرها على حسابه الشخصي أن المدافع صاحب 20 سنة سيغادر البطولة التونسية في غضون أيام القليلة المقبلة للانضمام إلى نادي بريست الفرنسي. ماذا بنا يا خويا، ماذا بنا؟ أنا واحد من الناس ماذا بيا يروح من تونس الصغير يكذب، خاصة مدافع قوي يكذب صغير. هذا أنا نقول لكم باللي غادي يولي يلعب. النهار اللي بن عمري راح ليون الفرفارة نايضة، بن عمري واحد دايرو قاضب بالا، واحد دايرو قاضب مطرق، واحد دايرو منا، العقل دار فيديو بالعقل normal، على حساب ما نعرفو شوية كرة قدم، نعرفو غير شوية كرة قدم. شنو قلت لكم؟ قلت لكم يا ودي بن عمري كي راح ليون غادي يلعب و commença، ها انت يا معاك شاب باغي انت تكرهو. خرج واحد قال لهم سبب كره شوبيل بن عمري، تعرفوا عليه، مين تدخل تشوف ما كان تسبب، قاعدين يعايروا في شوبيل. بصح الحقيقة والوقت، لمن يعطي الوقت، لمن يعطي الحق. حنا ما كذبناش عليكم، ما كذبناش عليكم. كيما نهار اللي لعبنا contre بوركينا فاسو لهنا درنا 2-2، خرجوا الناس يعني هذوك الناس اللي حنا داخلين في حيط ويقولوا محلاك محلاك يا محلاك برودك يا واد، الواد دايو ويغني محلا برودك يا واد. قال لك المهم ربحنا، ما لعبناش مليح وربحنا. قلت لكم يا جماعة هذا المستوى لا نلعبوا به، ممنوع نقولوا بلي نجيبوا كاس افريقيا، وممنوع علينا نقولوا غادي نتاهلوا كاس العالم. خاطر نهار اللي خسرنا contre كاميرون هنا قلت لكم انا نعتبرها ماشي مفاجاة، خاطر علاه راهي جاية من نهار بوركينا فاسو. نقصت انايا ما نقولكمش من نهار زيمبابوي، نهار اللي deuxième mi-temps قلت لكم يا جماعة deuxième mi-temps رانا هذه الخطرة رانا deuxième mi-temps ال niveau تاعنا راه ينقص. شتي لا من المدرب ما يعرفش يغير الخطة، مدربين اللي راهم contre علينا راهم l'adversaire تاعنا راهم يقراو première mi-temps deuxième mi-temps يغيرونا وراهم يغبنونا، يعني ولاو ما ولاوش يربحونا، بصح ولاو يعطونا انذار باللي يا ودي deuxième mi-temps ال niveau تاعنا راه ينقص. قال لك لا نتوما تكرهوا l'équipe nationale وغادي نروحو نجيبو coupe du monde. سونغ مدة 9 أيام قودوي واش كما قعدوا تحكموا لهنا ربو. نتوما فرحوا كي تربحوا، نيغوسو على التصفيات كيما دروك عندنا اوغندا تنزانيا والنيجر، نيغوسو على هادو ادو 60 مليار ولا 65 مليار ولا المهم ادو نيغوسو وما تدخلوش رواحكم coupe du monde. خاطر Coupe du monde الكاميرون ما بغاتش علينا حنا، غير هذه غير تصفيات 61 مليار، تصفيات بركة، تصفيات كي تأهلوا للتصفيات 61 مليار، كون تأهلوا لكأس العالم شر برا وشر بعيد، كون جابوا كأس العالم تسمع طبطب يقول لك اودي الكرا تاع اللاعب الفلاني، قال لك خلصني ولا خرج، تقول له ما عنديش، يقول لك خرج داركم. عقد حوش تاعنا 1919، عقد 1919 تيولي joueur نتاع اللي راحوا جابوا Coupe du monde مع 11 المفجرين كاس العالم، يعني تيتطبع عليه يقول لك اودي تشوف خلصنا، mais ما كاش. يقولوا الدولة عطينا، الاتحاد يقولوا ما كاش، يقول لك صح نبيعوا الشعب ولا نبيعوا السكاني تاع الشعب وندوا الدراهم. هما كيما هكا وداو امتيازات، داو اراضي، داو تاع دايين ولا غير ربي راه داري.